السلام عليكم الاخوان، كي دايرين بخير؟ لاباس شويه من هنا الامور. واخا غنديرو دياغنوستيك لهاد الداسي هادي دوكر 2013 ديزين. اوكي هاهو تفتح. عندي با كود ديفو، كود ديفو. هنا كندخلو الريغلاج. دابا ندير الريغلاج مثلا البروغراماسيون دي انجيكتور، recherche défaut de circuit d'alimentation de pression, régénération du filtre à particules, adaptation après remplacement du filtre à particules, adaptation après du filtre à particules, programmation de trajet d'air, adaptation des programmation de fonction des GR, SOPAP, des GR, programmation du cible volant, c'est-à-dire le volant. Programmation de vente de registre d'air, adaptation de volet d'admission d'air. هادوما لي زابليكاسيون اللي كتعطيك الا بغيت دير لادابتاسيون. capteur de filtre relatif de filtre à particules, valeur programmée, adaptation de programmation d'air, valeur programmation de alimentation, coupure d'essence. المهم هادشي اللي غيعطي لك هنايا لا بروغراماسيون دي انجيكتور. خلاص الا بغيت تبروغرامي لي انجيكتور تتبع البروسيدور هو وكتكليكي، كدير ديماري لا فونكسيون، كدير بريمي انجيكتور وانت غادي. كنرجعو هنايا هذا تيك تتسمى تيست داكسيونمون. هنا choisir le test, régulation de pression, électrovent sur alimentation, commande de relais de vitesse, commande de relais de ventilateur. هنا بدل actionner le ventilateur, relais de préchauffage, SOPAP, commande pompe. هنايا عاوتاني لا لايف داتا ولا هادو لي فالور ريال هنايا. هانتا هادو لي فالور ما فيها باس نديرو بحال درنا عند دياغنوستيك و بتيت فورماسيون. هنا اللوجيسيال هداك، نيميرو دو طالوناج، لا كود فين ها هو نيميرو الساسي. هذا سيلندر انجيكتور، هذا لو كود دي انجيكتور. ها هما لي انجيكتور اللي عندي، ها هما الجوج، الثالث، الرابع. هنايا طونسيون داليمونطاسيون، دو كالكولاتور. هذا كابتور دو فونكسيون دو طونسيون دو غوش، طونسيون دروا sur volant de direction ديال الديريكسيون. durée de fonctionnement du bouton de prendre, durée de fonctionnement, tension de commande, régulation. هذه réglage de régulation, régulateur de vitesse, vitesse de véhicule 0. هذا اللي ضروري هذا بدا يراه عليه الدراري هو كاركتيرستيك دو بريسيون درومب. هذه لا بريسيون ديال الغازوال، ها هي 258 بار. بريسيون دو رومب 258، ها هي. تكسيليري تطلع، ها هي. انا دايره مارج دابا. سوباب دو كوموند دو بريسيون، تمبيراتور دو، ها هي 56 درجه. pression de rampe d'injection, la pression variable boucle. Valeur de réglage de courant de régulateur de débit. هذا الريجيم موتور.
ريجيم موتور، ريجيم موتور. هذا لا بريسيون ديال لا كليماتيزاسيون، الغاز كليماتيزاسيون 5,3 بار. كابتور دو بريسيون دو ريفريجيون، هذا كابتور ديال لا كليم. هذا طو دو ديليسيون دويل، لو طو دو ديليسيون. شحال من واحد تيقولك راه الزيت راه تخو ديليي ولا حاجه، ها هو لو طو دو ديليسيون دويل موتور، يعني ديك اللزوجه ولا تنقولوا لها واش جاريه الدارجه 0% 0.2%. هنايا كوبل موتور ديال طورسيون. ها الكيلومتراج، بالنسبه للكيلومتراج اللي بغى يقلب على داك الفرود ولا كيلومتراج، الفري كيلومتراج ها هو بالنسبه للديلفي. ها باش نجبدوه 171,911، 171,911، 171,000. ها هي عندي في الطوموبيل هنا 171,904 بلوز او موان 5. هذيك راه ماشي مشكل. المهم حتى اللي قال لي شي واحد فيريفي غادي يمشي للكانال 31 31 شتيها، وكيعطي ليه الكيلومتراج. واخا طومبيراتور غادي مازال نوري لكم واحد بروسيدور باش تجبدو طومبيراتور نورمالمون دوك كونفيرتيسور كاتاليتيك. هذاك الطومبيراتور ديال هذاك الكابتور طومبيراتور ديال الكاتاليزور. زيد الريجيم دو رالونتي، هذا هو الريجيم دو رالونتي تيتسمى 1000 تور. هذه هي اللي تنقولوا 10 في الرالونتي، 10 9. واخا زيد بريسيون دو سوريليمونطاسيون، لا بريسيون حتى هذا ضروري. دياغنوستيك flux du système d'échappement, information complémentaire, nombre d'échecs de régénération 0, débit de gaz intérieur du filtre. هذا هو الديبي gaz، ها انت débit de gaz à l'intérieur du filtre particulier. ها هو هاد المعلومات ضروري بنادم فين بغا يدير ديالو سوي دون ها هو هذا هما الغرامات اللي تنقولوا ديال الفلتر بارتيكولي. ها هو 18 44. ها هو سوي دون فلتر ا بارتيكول كاس 68. تمبيراتور دو فلتر بارتيكول خلاص 99. بريسيون ديفيرونسيال، هذا داك الكابتور ديال بريسيون ديفيرونسيال 19 بار ملي بار. température d'air en amont de turbine، هذا في لي توربين ديال التوربو. la température effet alternateur quantité calculée suit dans le filtre à particulier après régénération. Ouverture de l'électrovanne, commande de prise de préchauffage, dividaire, pression collecteur, pression atmosphérique. هذا بريسيون اتموسفيريك، هذاك الكابتور اللي تيكون فوق هذيك لا دوري ديال لادميسيون اللي كتجي في الفلتر. température d'air d'entrée، température d'air d'admission، charge calculée. اسمح لنا هاد التصوير شويه راه ما mesure de débit d'air. ها هو débit d'air ديال الديبيمتر. réflexion du flux d'air، alimentation potentiomètre de calculateur de pédale، position de pédale d'accélérateur ها هو 0 حتى نكسيري. هذا عاد بتيستي نكسيري خصها تفاريي. كابتور
hauteur température d'émission صافي. هادشي اللي كاين. واخا نستمروا في هذا لا فورماسيون. بالنسبه ندخل لانسترومون ديال الدياغنوستيك دانسترومون. اوكي هاد لي ديفو كود ديفو انكوني هادو معليناش ماشي مشكل. هادي هنا كتدخل configuration type de configuration de lecture. Ça me permet de relever la configuration du système. ok ندخلو les valeurs réelles. هذا الفورنيسور خلاص سعر ياك لوجيسيال تالي طولوناج كود فين طونسيون دو باتري المايل كونتور كيلومتراج اون مايل. هاديك اون مايل فوليوم نيفو دو ريزرفوار. كيعطيك لي زانفورماسيون على حساب الانسترومون اش فيه. بلان 7,7/8 بلان. نيفو دو كاربيرون هذاك جورج. هذا النيفو دو ليكيد مينيموم دو ليكيد دو فريناج. كاين شنو فران ستاسيونمون الي سيغي. كابتور دو بريسيون دويل فيرمي فورنيسور. صاي هادشي اللي كاين في لي فالور ريال. انا ندخلو هذا تيست داكسيونمون. هنا كتشوف لي témoins d'alerte du tableau de bord, éclairage du tableau de bord, les aiguilles du tableau de bord, affichage matrice. نريدو الطوموبيل وغادي نديرو تيست داكسيونمون. واخا سينيال سونور كتبط على سينيال سونور. موتور تيقول كونتاك مي موتور اريتي سي لو فيكول ترانسمي اوتوماتيك ميتر اون بي. ها هو على سينيال سونور هذا هو كيقصدو به. كدير هكا كدير اوكي. هذاك لو بيب اللي كيعطي. واخا عاود نمشيو ان شاء الله نمشيو témoin d'alerte طابلو دو بور. كنكليكيو على هادي ونديرو اوكي. هو شعل الطابلو طفى. غنعاودو لا بروسيدور. اوكي هذا لي témoin d'alerte يعطي ليك البولات كلش اللي واش خدامين ولا ما خدامينش. انت وكتشوف الطابلو كيشعل كاع كلش. ها هما كلش شعل. في اخرى نشوفو الاكليراج دو طابلو دو بور. نفس البروسيدور تنديرو هكا نديرو اوكي ونشوفو. هو طفى هو شعل. شي تعطيك من البروسيدور. عاود غادي نمشيو لي زيكوي. شحال واحد تيشوف لي زيكوي واش خدامين ولا ما خدامينش. كتبطا هكا تبطا هنايا نفس البروسيدور غدير اوكي وغنشوفو لي زيكوي اش غيديرو. ها هما تيطلعو. صافي لافيشاج ماتريس. افيشاج ماتريس تندير نفس البروسيدور نديرو اوكي. ها هو نعاودو البروسيدور اوكي. اوكي غادي يطفى
ها هو هذا بالنسبة للتيست داكسيونمون. غادي نرجعو الاخوان، نعاود نديرو دياغنوستيك ليميتاسيون ديال ليغباك. ها هو ندير الدياغنوستيك، نشوفو لي ديفو. هنايا ريزونانس ترانسميسيون طابلو دو بور ابسون. هنايا اش يدير لنا لقاش الطوموبيل اون مارش. هنا ندخلو لي فالور ريال. هذا هو علاش كان الحل في الدياغنوستيك لي فالور ريال. بنادم يبدا يبازي على لي فالور ريال. هذاك النيميرو سي خلاص، فورنيسور، نيميرو دو بروغرام، نيميرو دو فاك، numéro d'étalonnage, impédance ligne 3 de 4,72 ohms, impédance ligne 5, tension d'alimentation calculateur 14 volts, impédance 3, impédance de circuit de virage, de coussin gonflage. Il y a l'impédance, يعني la résistance ديالو une fois augmentée غادي déclencher 100 ohms. Impact détecté, non. Contrôle de témoin d'alerte, état de coussin gonflage passager, oui. Témoin d'alerte avec le bip, le médecin. Commande de témoin défaut, calculateur verrouillé par outil. هذا هو علاش، لأن أنا كندير لها الكلير كراش لهاد الطوموبيل عندي أنا. calculateur doit être remplacé في هاد الكلير كراش. هي ما فيها لا كذوب لا تحرميات. airbag passager verrouillé, avec مسدود. défaut présent au mémoire, oui. capteur de contacteur boucle de ceinture sécurité avant droit, oui. ouverture, oui. présence détecteur, capteur de contacteur sécurité arrière gauche, sécurité arrière centrale. المهم جميع المعلومات راه نرجعوا الاخوان للريغلاج. نشوف واش عطينا هنا يعطينا الفيروياج ولا دي فيروياج. هادشي اللي كاين في هذا. هنايا تيست داكسيونمون، هنايا فيروياج، تيمون دو ستاتوي. هادو بدا التيست داكسيونمون كيعطي لك داكشي اللي عندك هنايا. واخاتي الاخوان نعاودو ندخلو دابا الميلتي فونكسيون. ميلتي فونكسيون فيها الكترونيك ديال الديريكسيون، وفيها لانفو ديفيرتيسمون، وفيها l'Inter connexion. ندخلو l'assisté, direction assistée. نديرو لي diagnostic. direction assistée. UCM intermittent, c'est un défaut. هنا intermittent تيمشي ويجي. هنا effacé. هنا les valeurs réelles. ندخلو les valeurs réelles اخوان. de fournisseur. هذه la date de fabrication. هنا la fabrication je crois le 13/11/2012. هي la date de fabrication ديال direction. numéro de traçabilité ديال الاخر. tension d'alimentation هي 14 volts. température UCU 34 degrés C. température du moteur de direction ها هي. شحال من واحد ما يعرفش بلي عنده حتى هو لا température عنده. courant d'absorption absorbé par le moteur. ها شحال تياكل الموتور 5 امبير. هاد المعلومات راه قليل فاش يعرفوهم الدراري. فيتاس دو موديل دو بومب، لا فيتاس شحال فيها 2000
2120 112 دورة بار مينوت. هذا لو نومبر دو تور ديال لا بومب. النيفو داسيستانس ديسپونيبل 100% خلاص. Vitesse angulaire de volant direction 13 degrés C sur S. Indication de protection thermique moteur. Inclinaison volant de direction. État d'allumage راه شاعل دايره مارش. État de moteur مارش راه نديرها مارش الموتور. ريفيرونس UCI هذا هو الريفيرونس ديال الكالكوليتور ديالها بالنسبه لداسيا دوكر فورنيسور صايي. هادشي اللي كاين الاخوان. بالنسبه هنايا غادي ندخلو للريغلاج. هنا اكريتور دو لا دات دو ديرنيير. المهم هادشي اللي كاين في المعلومات بزاف ما فيه شي حاجه كبيره بزاف. هو بالنسبه الاخوان بالنسبه للفريناج كندخلو للفريناج في هاد الداسيا. ها انت غادي ندخلو نديرو اوكي. نشوف واش غيدخل لا لا. ها انت ابسونس دو ريبونس دو فييكول. ها انت على بايس تيسني ولكن اللوجيسيال ما غاديش يقراه. اش غادي نديرو ان شاء الله نديرو ابوندوني. نابوندوني نول. وغادي ندخلو ليه بمرسيدس. ندخلو له بالسيطان. سيطان 2014. هنا حنا غندخلو للفريناج. انت ها هو غادي يدخل. الا ما بغاش يدخل بالداسيا كتدخل ليه بالسيطان. ها هو كيسيني. هنا راه غادي يعطينا البروسيدور كامل. لقاش اون فوا ما يعطيكمش هاد الخانه كامله يعني الكالكولاتور راه ما تقراش. راه ما يعطيلكش البروسيدور باش دير ريغلاج مثلا ولا لي فالور ريال. حنا غندخلو مثلا هنايا لي ديفو لي عندي هنايا بيسكان ديزاكتيف با دو سامبتوم يعني انترميتون. هنايا خلاص تما غندخلو نمسحو لي ديفو. هادو لي فالور ريال كما تنركز لكم عليهم غادي تعتمدوا عليهم بزاف. وي واخا بالنسبه للفريناج ها هو ريفيرونس. هذا الكود دو فورنيسور. circonférence du pneu. Type de direction. État de commutateur de SP. Pédale de frein pas actif. هي اكتيف حيت تبطا عليها كتولي اكتيف. كوبل انجل دو ديريكسيون. هنا طونسيون. كابتور دو تور بار مينوت دو سيو افون. هذا حتى تكون تتحرك مثلا فين تبغي تقلب شي واحد من تبغي يقلب شي واحد مثلا لي كابتور كيديماري ويخرج بها باش يعرف. هذا كابتور تور بار مينوت دو ليسيو افون. هذا كابتور تور بار ليسيو افون دغوا. ها هما هادو هما لي فالور ريال باش يبدا يقلب الواحد. لابيس هكا غيدير تديماري وكتخرج بالطوموبيل وكتدخل لي فالور ريال وكتقرا. الكابتور ليميت راه تيعطي لك زيرو ما خدامش. لا خدام راه تيعطيك كيلومتر. داكشي كتمشي الطوموبيل ديك 0 كيلومتر با وكتطلع تطلع. واخايت هادي كابتور دي سيو كتدوز على الرويض بربعة. فيتيس دو فييكول هذا خلاص شحال غادي الطوموبيل. كابتور دو بريسيون دو فران. بريسيون دو فران ديال البيدرا. اكسيلراسيون لاتيرال. اكسيلراسيون لونجيتيدينال.
ريفيرونس ام بي ماتيريال ريفيرونس، هذا ما عندنا ما نديرو به بالنسبه للدياغنوستيك. كود فورنيسور، هادشي اللي كاين الاخوان بالنسبه لي فالور ريال. فعندنا 4 لي زوبسيون تما ليه مزيانين، هما لي كابتور ديال الرويض. كل رويضه كتقرا لها الريفيرونس ديالها، شحال النومبر دو تور ديالها بالنسبه لا فيتاس كيلومتراج، باش تعرف الكابتور واش خدام ولا ما خدامش. واخا كنمشيو للريغلاج، نشوف واش غيعطينا في الريغلاج. كابتور دو فيتاس اونغولير دو لاسيت، داكشي اللي عندنا. بالنسبه للتيك تيك او لا تيست تاكسيون، بالنسبه للتيك تيك ها هي سوباب، اي حاجه تاكسيونيها. سوباب اونطري افون، سوباب اونطري طان فو ستوب، تتكليكي على مثلا الموتور باش تاكسيونيه واش خدام ولا لا. هذا ستوب فو ستوب دو تيتريس، مثلا بحال الديتريس تتكليكي. موتور كوبي، كتكليك ديال لي 4 سينيال. هذا خلاص ماشي شي حاجه كبيره. انا بالنسبه للفود ستوب كتهبط عليه، دير اوكي كونتاكت مي. ها هو شاعل دابا، ولكن شي واحد خصو يشوف ليه. فود ديتريس نفس البروسيدور، كدير هكا كونتاكت مي، كتكليكي اوكي سينيو لي 4 سينيو. لا مهم، هادشي اللي كان بالنسبه للفريناج. بقات لنا واخا غادي نفوا فيغ غوتور، ندخلو بداسيا، حيت هنا راه دخلنا بمرسيدس. بالنسبه للفريناج نرجعو ندخلو لداسيا ونشوفو. ها داسيا دوكر 2013. واخا بالنسبه للميلتي فونكسيون ندخلو انفو ديفيرتيسمون، يعني الراديو. ها هو الراديو غادي ندخلو ليه. اوكي ندخلو الراديو. خلاص عندك هاو بارلور افون غوش، فيه شي مشكل. افون غوش كود انكوني جو سي با ديال من. واخا ندخلو لي فالور ريال. نوت بروغرام فاك numéro de logiciel, tonnage, dernière version opération service, clé radio. ها هي شحال من واحد ما تيعرفش لا كلي د الراديو. انت الساروت هنا تنجبدو لا كلي ديال الراديو. ها هي في 675. ان شحال من واحد ما عرفش هاد البروسيدور باش تنجبدو لا كلي د الراديو، وغادي تدخل لابليكاسيون في السمارت فون ديالك في التليفون ديال كود راديو داسيا، كتكليكي في مثلا 675 ويعطيك الكود مباشره. هادي عقلوا عليها ان شاء الله. هادي طونسيون دو باتري، éclairage latéraux, surmarche, bouton multimédia relâché, menu de bouton relâché, bouton radio, bouton sélection centrale relâché, bouton flèche vert relâché. هادشي اللي كاين في هادشي. لي بوطون صافي بوطون 5 relâché. بالنسبه للريغلاج configuration خلاص هنا غندخلو نشوفو configuration. Cette opération permet de faire relever la configuration du système. هنايا يلا الله يسخر الاخوان. حتى ان شاء الله غندير لكم واحد الفيديو ديمونستراتيف ديال هاد الواو. بالنسبه للمبتدئين والحريفيه راه عارفين. الله يسخر.